السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راني حنشارك معكم وصفه الحلقومه. حنديروها ب 4 غو ديفيرون، بربع نكهات مختلفين. حتكون 100% ناتورال يعني طبيعيه، ما فيهاش لي كولورون وما فيهاش تانيك لا جيلاتين. حتكون بزاف بنينه وناجحه ما شاء الله. لي غو تاعها بزاف بنان تانيك، ولا بريباراسيون تاعها سهله، ومام تانيك لي زانغريديون ماشي مكلفين. هكذا نرجعكم شويه لونفونس ديالكم، تتفكروا كي كنتو صغار وتشرو الحلقومه، ما كاش ديما يحبهاش كي صغار كي الكبار. فوالا هنايا درتها معكم بالكو تاع السيترون، وتانيك الكو تاع لامونط تاع النعناع، وبذوق البرتقال، وتانيك حنديروها ان شاء الله بالكو تاع الرمان. حتجي مانيفيك، حتجي بزاف بنينه وناجحه 100%. هكذا بلا ما نكثر عليكم الهضره، نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع الحلقومه تاعنا. بسم الله نشوفوا لا ريسيت تاعنا واش فيها كوم انغريديون. اول حاجه حبيت نقول لكم بلي هاد الحلوه تاع الحلقومه سي اون ريسيت تري فاسيل ا فير، ومام تانيك ما ترفدناش بزاف مقادير. بالك نتوما كي راكو حين تشوفوا هكذا لي زانغريديون مستفين تقولوا سي اون ريسيت ديفيسيل، ريسيت صعبه ومام تانيك ترفدنا بزاف لي زانغريديون. انا نقول لكم نو، الي تري فاسيل كيما قلت لكم. سي جوست استفدت لكم هكذايا لي زانغريديون باسكو راني رايحه ندير انايا 4 نكهات مختلفه، سي بور سا يبانوا لكم بزاف لي زانغريديون. الحلقومه تاع اليوم راني حنخدمها بدي جو ناتورال يعني بعصائر طبيعيه. عندي هنايا جو سيترون تاع القارص، عندي كاس، عندي هنايا كاس تاع جو دورانج عصير البرتقال، عندي هنا تاني كاس تاع جو تاع لي غرينات تاع الرمان. صوف هنايا مانيش مستعمله عصير طبيعي، راني مستعمله سيرو تاع لامونت يعني سيرو تاع النعناع. استعملت معكم هنا كما قلت لكم عصائر طبيعيه باش نوريكم بلي الحلقومه نقدروا نخدموها بان جو ناتورال. وهنايا اكسبري درت معكم لو سيرو تاع لامونت، سيرو تاع النعناع، باش مام الاخوات اللي ماشي متوفر معاهم عصير طبيعي يقدروا يستعملوا غير الماء والسيرو يعني بلي زعوم. الوغ هنايا عندي جو سيترون، كاس تاع عصير الليمون، حنستعمل معاه كاس تاع السكر و3 مغارف تاع لا مايزينا، وهنايا عندي اون كويير ديسير مغرفه تاع الديسير تاع الزبده. بالنسبه للزبده قصتها بهاد المغرفه، كيلتها بهاد المغرفه تاع الديسير. فوالا ماشي ديك صغيره تاع قهوه كحله، سي هاديه اللي نتناولوا بها لي ديسير، على بالي بلي تعرفوها كامل. وسي لا ميم شوز لي زانغريديون الاخرين، نفس الشيء بالنسبه للنكهات ولا الاذواق الاخرى. باغ اكزومبل هنايا هاد الكاس تاع الجو تاع الرمان حنستعمل معاه كاس تاع السكر، 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع لا مايزينا، وهنا كيف اون كويير ديسير تاع الزبده يعني نفس المقادير. انا اليوم خيرت لكم 4 غو ديفيرون كيما قلت لكم، نتوما تقدروا تكتفيو بنكهه وحده. ونحتاجو هنايا تانيك رشه تاع الملح. الوغ هنايا نبداو لا بريباراسيون. في كاسرونه ثقيله، لازم تكون لا كاسرول تاعكم ثقيله. ندير هذاك الكاس تاع الجو تاع الرمان، حنسبق انايا بلوغو تاع الرمان. بيان سور نسيت ما قلت لكمش لي جو تاعكم لازم تصفوهم بعد ما تعصروا الفاكهه تاعكم، صفوهم باش تيفيتيو هذيك لا بولب في الحلقومه تاعكم، باش الحلقومه تجيكم صافيه. نضيف عليه هذاك الكاس تاع السكر. بالنسبه تانيك للكيسان اللي قست بيهم استعملوا الكاس من الحجم اللي حبيتو، تقدروا ميم تسيو كميه صغيره غير بالفنجل تاع لاتاي يعني لا كونتيتي اللي حبيتو سيوها. هنايا اول حاجه ندير لهم غير هكذا، نحركهم بيان بالفوي باش يذوب لي داك السكر. نزيد عليهم هنايا هادوك 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع لا مايزينا، وتوجور هنايا نحركو غير بالفوي حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون كيف. لازم تخدموا في اون كاسرول تكون ثقيله باش الحلقومه تاعكم ما تلصقلكمش وما تتحرقش. فوالا هنايا بديت نطيب في الحلقومه ديالي، حطيت لا كاسرول ديالي على نار متوسطه تروح ليجيرمون قليله، ما تقووش بزاف الفرن تاعكم. وبيان سور هنايا نقعدوا نحركوا فيها ان بون مومون بون كويير هكذا اون بوا ولا ميم بون سباتول، نحركوها بيان ما تخلوهاش كامل باش ما يجوكمش هذوك لي غرومو. كيما شفتوا معايا استعملنا لا مايزينا. فوالا هنايا مازالني توجور نحرك كيما شفتوا معايا وسبق ليا وقلت لكم اليوم انايا حبيت نخدم الحلقومه ديالي بدي جو ناتورال بعصائر طبيعيه. نتوما اللي ما كانش متوفر معاها ان جو ناتورال تعوض هذاك الكاس تاع العصير بكاس تاع الماء وتزيد له لا باتاغون تاع لي فروي. هادوما لهم يتباعوا عند لي بيعوا دوزان تاع الكاطو، كاين اشكال وانواع. فوالا لداخل تجي فيهم اون كولور ويجو تانيك اروماتيزي يعني تقدروا تشرو الذوق تاع الفاكهه اللي حبيتو. فوالا تكيلو كاس تاع الماء تاعكم وديروا كلكو غوت
من هاد لاباطاغون تاع لي فروي وتخدموا الحلقومه ديالكم. فوالا كل واحد كيفاش يحب. دايوغ الحلقومه اللي تتباع برا ولا اللي تتباع في لي بواط ولا ما يخدموهاش بعصير طبيعي، بالا كالكوزان ولا كالكو بيرسون اللي يستعملوا ان جو ناتوريل، سينو يخدموا كامل بهاد لاباطاغون اللي قلت لكم عليها. فوالا كما شفتوا معايا انا تانيك اليوم ما خدمتش الحلقومه ديالي بلا جيلاتين باسكو حبيتها تكون 100% ناتوريل، حبيتها تكون طبيعيه. واللي حبت تشد لها الحلقومه تاعها اطول مده ممكنه كيما نقولوا، تشد معاها حتى شهر شهر ونص هكاك، تستعمل لا جيلاتين. فوالا ديجا الحلقومه اللي كيما قلت لكم اللي تتباع برا يستعملوا لها جيلاتين على بها تشد لهم مده طويله. هنا كيما راكم تشوفوا معايا توجور مازالني نحرك في الحلقومه ديالي. فوالا شوفوا هنايا راهي بدات تختار، توجور راني على نار متوسطه ريحه ليجيرمون قليله. هنايا كي نشوفها بدات تختار في هاد ليطاب نضيف عليها هذيك اون كويير ديسير تاع الزبده. فوالا ونحركو بيان حتى تشوفوها بدات تعقد لكم. فوالا حركو بيان باش تذوب لنا هذيك الزبده، ونزيدو عليها تانيك رشه صغيره برك تاع الملح. شوفوا واش راني حندير، رشه صغيره برك ماشي بزاف. فوالا اون بانسي صغيره برك وتوجور نقعدو نحركو بيان. فوالا هنايا الزبده ديالي راهي ذابت. كاين بزاف اللي كيشوفوا الحلقومه تاعهم لحقت لهاد لا تيكستور ولا لهاد القوام يطفوا عليها ويروحوا يشكلوها. انا نقول لكم كملوا كي تلحق لكم لهاد ليطاب، كملوا خدموها بيان، حركوا بيان. فوالا ولازم تكونوا غابيد، لازم تكونوا تراولوا باش ما تلصق لكمش. وهنايا نكملوا نحركوا مده 20 دقيقه. نقول لكم ما تعجزوش وما تفشلوش، كملوا بوندون 20 مينوت حتى تولي لكم هاد الحلقومه ديالكم سو فورم دون بات، تولي لكم شغل دون بات، تولي لكم بقوام تاع العجينه، وتولي لكم ثاني الاستيك يعني مطاطيه. شوفوا كيفاش راهي سايله شويه، مازالت ليجيرمون سايله. انا حنكمل نحركها مده 20 دقيقه حتى تولي تديتاشا وحدها من لا كاسرول، يعني حتى تولي تتنحى وحدها من لو فون تاع الكاسرونه. فوالا نقعد غير نحرك، كونوا شويه رابيد كيما قلت لكم. سي فري تعياو شويه بوندون 20 مينوت نتوما تحركوا هكذا، بصح معليش كي تشوفوا ان بون ريزولتا وتشوفوا بلي الوصفه تاعكم اللي تحط لكم تنساو هذاك التعب. فوالا شغل راكم نديروا سبور تخدموا البغا ديالكم. هنايا نوريكم الحلقومه ديالي بعد ما خدمتها مده 20 دقيقه. شوفوا كيفاش تولي كيما قلت لكم تديتاشا ولا تديكولا وحدها من لا كاسرول، تولي شغل الاستيكي، تولي مطاطيه كيما نقولوا. فوالا شوفوا كيفاش تولي بهذا الشكل. فوالا هنايا جبت ان بابي فيلم، فوالا حطيته سور لو بلان دو طرافاي ديالي، ندير عليه كالكو غوت تاع الزيت ماشي كميه كبيره، شويه برك، وندهنو كامل بالبانسو باش الحلقومه تاعنا ما تلصقش. هنا لازم وهي سخونه قبل ما تبرد نبداو نشكلو فيها. بون نرفد لو بابي فيلم تاعي، اللي ما عندهاش بابي فيلم تقدر تخدم ساشي كونجيلاسيون تقسمو اون دو، نشكلها هكذا بهذا الشكل وهي سخونه باش تاخذ لكم لا فورم قبل ما تبرد. وبيان سور بالك توشيوها بيدكم باسكو راهي بزاف سخونه تحرق. فوالا نديروها هكذا لا فورم تاعها، شغل نجمعوها في بلاصه وحده هكذا ونغلقوا عليها. انا فضلت نديرها شغل لا طريقه تاع بكري كيما كيكون صغار نشرو الحلقومه ديكاري. نتوما اللي حبيتو ديروها في المول تاع السيليكون تقدروا ديروها تانيك. فوالا كل وحده كيفاش تحب تبريزونتي الحلقومه تاعها. نزيد نغلقها من الكوتي الاخر. هنايا حطيتها هكذايا في بلاطو، نبسطها بيان بيدي ونعطيها شكل مسقم باش كي نقسموها تجينا لا فورم تاعها شابه ما تجيناش فاسده. فوالا ديروها شغل هكذايا ريكتونغل ولا كاري ولا باش كي نقطعوها تجينا سهله كيما قلت لكم. فوالا شكلوها بيان وهي سخونه عطوها لا فورم. فوالا هنايا بعد ما عطيت لها لا فورم تاعها راني راح نخليها غير فوق لا طابل ولا غير فوق البوطاجي تبرد بحراره الغرفه. هنايا بلا ميم فاصون راح نزيد نخدم معاكم الحلقومه تاع السيترون. توجور كيما خدمنا الحلقومه الاولى نديرو داك الكاس تاع عصير تاع القارص، نزيدو عليه الكاس تاع السكر. فوالا توجور نحركو بيان باش هذاك السكر يذوب لنا شويه هكذا. بروفيتيو من لا سيزون، دوكا تيك رانا في لا سيزون دي زاغروم، لا سيزون تاع الحمضيات. القارص والتشينا راهو داير حاله. الوغ خدموا الحلقومه ديالكم بدي جو ناتوريل.
فوالا نزيد هنايا هادوك 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع لا مايزينا. توجور نحركو بيان حتى تتخبى لنا كامل هاد لا مايزينا. فوالا هنايا بلا ميم فاصون كيما خدمت معاكم الحلقومه تاع الرمان راني نخدم في تاع السيترون. فوالا توجور في كاسرونه ثقيله ولا نار قليله، نبقى نحرك باش ما يجونيش هادوك لي كرومو. هنايا بالنسبه لا كونتيتي تاع السكر نورمالمون نكثر شويه على لي زاروم الاخرين باسكو بيان سور السكر قاصح، وبالنسبه للرمان والتشينا وهذاك لو سيرو تاع لامونط اللي حنخدم به يجوا شويه حلوين فيهم نسبه السكر. سما هنايا كل وحده دير السكر على حسابها. بصح انا درت لا ميم كونتيتي، درت كاس برك باسكو حنايا في الدار نحبوا شويه هذاك لو غو سيتروني، حتجينا شويه قارصه بزياده بصح هذا لو غو تاعنا. توجور هنايا كيف بدات تختار لي الحلقومه ديالي تاع القارص، نضيف عليها هنايا هذيك لا كويير ا ديسير تاع الزبده. هكذا نخلوها تذوب بيان. فوالا ونزيد عليها رشه صغيره برك تاع الملح. فوالا خدموها سوا كيما وريت لكم تاع الرمان. نقعدوا نحركوا فيها بيان توجور على نار تكون متوسطه رايحه ليجيرمون قليله. فوالا نقعدوا نخدموا فيها بيان حتى مده 20 دقيقه. هنايا توجور كيما درنا مقبل سور ان بابي فين ندير كونتيتي صغيره برك تاع الزيت ماشي حاجه، نمسحوها بيان بلو بانسو كيما خدمت سوا في الخطره الاولى. فوالا وهنايا نحط الحلقومه ديالي تاع السيترون. فوالا نحطو كامل لا كونتيتي. فوالا هنايا كيما درنا الخطره الاولانيه غير بالبابي فيلم نعطوها لا فورم ولا نجمعوها في لو ميليو هكذا وهي سخونه توجور. لا كولور تاعها ماهيش تبان لكم بيان باسكو لو فون تاع لو بلان دو طرافاي ديالي راهو نوار. فوالا سي بور سا لا كولور تاعها ماهيش تبان لكم مليح. فوالا وهنايا نعاودو نغرفوها بلا ميم فاصون كيما غلفنا الاولانيه تاع لي غرينات تاع الرمان. فوالا هكذا توجور باردون سيو زيرو باش تحكم لكم لا فورم. هنايا توجور نسقمها ونستويها مليح كيما خدمنا الاولانيه وهي سخونه عطوها لا فورم تاعها. فوالا غير هكذا بيتكم حاجه بزاف سهله. فوالا هنايا نخليهم يبردوا توجور بلا طومبيراتور تاع لا كويزين ونروح نكمل نخدم الحلقومه ديالي. بقى لي لو غو تاع التشينا ولو غو تاع لامونط تاع النعناع توجور بنفس المقادير اللي نديتهم لكم بنفس الطريقه وتبعوا كامل لي كونساي. انا نخدمهم ونرجع معكم هكذا باش ما تجيناش لا فيديو تاعنا طويله. فوالا هنايا بعد ما خليت الحلقومه ديالي روبوزات وشدت روحها نشفت بيان مده 6 سوايع، انا رايحين هنايا نبداو نشكلوها. جبت موس يكون قاطع شويه وراهو اوميد راهو مندي شمختو بالماء. فوالا نتوما الحلقومه تاعكم قد ما تخلوها تروبوزي قد ما تشد روحها وتتحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا نبداو نقسموها غير هكذا بالطول. لازم تشمخوا الموس تاعكم باسكو تجي تلصق. فوالا نتوما هنايا ديروا الشكل اللي حبيتو بيان سور لا فورم اللي تحبوها هكذا. نزيدو نجوزو اون دوزيام فوا. فوالا بعد ما قسمتو هنايا نتحصلوا على هاد لا فورم هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه تاع الحلقومه تاعنا. فوالا توجور قبل ما تقسموا لي بتي كاري تاعكم لازم تعاودوا تمسحوا الموس بيان وتعاودوا تندوه بالماء باش ما تلصق لكمش. دوكا هاد لو بودان اللي تحصلنا عليه نقطعوه دي كارو صغار ولا دي كاري صغار. فوالا هكذا تحصلوا على هاد الشكل. انا هنايا راني نقسم معكم لا غوم تاع التشينا اللي درناها بالذوق تاع لي زورانج. فوالا نزيد نقسم معكم كالكو مورسو. فوالا حتى نكملوهم كامل بلا ميم فاصون. وبيان سور غير تقسموهم مورسوات صغار ندوهم كاريمون ولا ديريكتومون في السكر. فوالا باش ما تفسد لكمش لا فورم تاعها. هكذا كي ديروا لها السكر راح تشد روحها هكذا. نرمدو بيان المورسو تاعنا ونتحصلوا على هذا الشكل. فوالا نزيدو ان مورسو
نرمدوها كامل بالسكر. فوالا هنايا نكمل نشكل كامل الحلقومه ديالي. هذه تاع التشينا ونزيد نكمل ثاني كليغول اخرين اللي درناهم. توجور نكملهم بلا ميم فاصون، غير بالموس نقسمهم دي بودان ومن بعد نديروهم دي بتي كاري. وبيان سور الموس تاعي توجور نمسحو ونديه بالماء، نرمدهم كامل في السكر ونتلاقاو ان شاء الله كيف باش نشوفوهم في الشكل النهائي تاعهم. فوالا هنايا الحلقومه تاعنا راهي واجده. بعد ما كملت قسمتها ورمدتها كامل في السكر، نوريكم كيفاش جات في الشكل النهائي ديالها. فوالا هاي كيفاش جات ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها. ريحتها مانيفيك، ريحتها تشهي، ما من المذاق تاعها ولا اروح. فوالا كيما شفتوا معايا لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله، ومام لي زانغريديون ماشي حاجه كبيره. اللي ما حبتش تخدم ولا ما قدرتش تخدم بلي جو ناتوريل تقدروا ترومبلاسيوهم بلي سيرو. نوري لكم الحلقومه تاعنا كيفاش جات. فوالا هكا من قريب باش تشوفوها بيان. شوفوا كيفاش تجي خفيفه ومام تانيك طريه. سي لا فري حلقومه، راهي سبونجيوز كيما نقولوا، يعني اسفنجيه. شوفوا كيفاش تجي. فوالا ما شاء الله بزاف ناجحه، والقوام تاعها هايل سوا كيما تاع اللي تتباع برا. نقسم معاكم حبه نشوفوا كيفاش جات. شوفوا كيفاش تجي معلكه سون جيلاتين، يعني ما زدنا لها حتى اضافات غير طبيعيه. فوالا شوفوا كيفاش تجي ما شاء الله معلكه. فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. هذه تانيك بالكو تاع التشينا. شوفوا كيفاش تجي فريمون. شوفوا شحال طريه ما شاء الله بزاف خفيفه. فوالا نزيد نوريكم هذه تانيك كو تاع الرمان كيما شفتوا معايا خدمناهم كيف. شوفوا كيفاش تجي هايله ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. ميم تانيك نزيد نوري لكم تاع لامونط. بداو قلنا على هكا باش نوري لكم كامل لي كول اللي خدمناهم كيف. فوالا شوفوا كيفاش تجي. انا نقول لكم جربوها. شفتوا معايا لي زانغريديون الحمد لله راهم متوفرين. كما قلت لكم رانا في لا سيزون تاع التشينا والقارص. بونات با اوبليجي تزيدوا تاع الرمان ولا تاع النعناع، تقدروا تكتفيو بنكهه وحده. تقدروا ميم ديروا تانيك تاع المندارين كيف تجي بزاف بنينه، المذاق تاعها ما شاء الله. انا نقول لكم جربوها، وصفه بزاف ناجحه، طريقه العمل تاعها سهله، ومام لي زانغريديون كما قلت لكم راهم متوفرين. هكا تفرحوا وليداتكم مع الناير ان شاء الله راهو على الابواب. هكذايا فرحوا لي فامي تاعكم بلا ما تشو لهم لي فريونديز ولا لي بونبون من برا. ما كاش كيما حاجه اللي نخدموها في الدار. باش تنجحوا فيها كما قلت لكم في طيابها لازم تعرفوها، لازم تحترموا الوقت ديالها، تبعوا الخطوات كما عطيت لكم، وثانيك لازم تخلوها تنشف بيان. انا كما قلت لكم خليتها ريحه 6 سوايع، ميم نتوما الا خليتوها ريحه اكثر من 6 سوايع كيف حتعطيكم نتيجه افضل. فوالا هنايا نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله هاد لا ريسيت تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. إلا عجبتكم ما تنساونيش ان بوتي جيم، ان بارطاج اي ان بوتي كومونتير. فوالا ولي دخلت لا بروميير فوا لاشين تاعي وعجبها المحتوى، ما تنساش قبل ما تخرج دير ابوني، تفعلوا الجرس، كليكيو على تو باش هكذا يوصلكم كل ما هو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.